السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اطبخ مع ديدو. اليوم ان شاء الله جبت لكم نوتر ديسير تحليه لرمضان ان شاء الله يا ربي. سي نورمالمون سي لو سانكيام روسيت تاع محلبي ريفيزيتي. هاد المره درت لكم ان شاء الله محلبي غولي تري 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 بون اي تري ليجي. وشوفوا نعطيكم دوك المقادير، نعطيكم توجور كيما انا نحب باش نفرغ لو بلان دو ترافاي، نعطيكم تاع بور لا ديكوراسيون ومن بعد ندورو للمحلبي. فوالا بور لا ديكوراسيون عندي لا شونتيي كاع تعرفوا ديروها، انا نديرها لو طون بور طون بالحليب. فوالا عندي الصوص كراميل، فوالا اللي مالفه نديرها انايا بالكابريس ولا. وفي الايامات الجايين ان شاء الله نعطيكم اون روسيت اللي ما تسحقوا ني كراميل ني كابريس ني ريان دو تو، باش نكونوا شويه اقتصاديين مالغري كو الكراميل الكابريس ماشي غاليه. بون فريترة تاع حليب عندي محلبي هاوليك، روز مرحي رانا حنا نشروه بالميزان. عندي ديرو 5 كويير هكا بيان بلان، 5 مغارف معمرين مليح. فوالا فوالا 4 و5. فوالا عندي 5 مغارف سكر، شوفوا. فوالا 2 3 4 5. اللي ما يحبش السكر يقدر ينقص، تقدروا ديروا حتى ل3 مغارف. فوالا عندي لا مايزينا ندير 3 مغارف، شوفوا هكا هكا وهكا. فوالا نخلطوهم كلش بارد في بارد، ومن بعد نوري لكم كاش نديروا لا نوا كوكو. فوالا هادو ما خلطوهم نديروهم فوق النار بيان سور. دوك نوري لكم لاستوس، نديروهم فوق النار وبيان سور تقعدوا تخلطوه حتى يغلو. فوالا قبل ما ننسى عندي المزهر. فوالا بيسك تاع رمضان ان شاء الله نديروه بالمزهر. فوالا ديروا اون بون كونتيتي. فوالا دوكا نحطوه دوك نعاودو نروحو له ان شاء الله نطيبوه. بون بوغ لا نوا كوكو شوفوا ديروا لا كونتيتي قد لو بلا اللي عندكم. انا حبيت ندير هاد البلا كبير. توجور انا قلت لكم كي ندير لي فيديو ما ندير شويه، ندير فيديو اون ميم طون لينا. فوالا فوالا كيما قلت لكم نغطو مليح مليح هكا اون ميم طون. المحلبي تاعنا راه يطيب. انا درتو بتي فو باسكو دوك نروح له خاطر لازم تقعدوا غير تحركوا. فوالا فوالا نغطو مليح كلش كاع السنيوه. فوالا فوالا هكذا ونخلوه ونروحو للحلبي تاعنا. فوالا هاوليك المحلبي تاعنا، شوفوا شحال شباب، شوفوا يجي فيلوتي. فوالا المايزينا اللي فيه. دوكا واش نديرو؟ دوكا نبداو نفرغو غير بشويه غير بشويه، وحبطوا باش ما يخسر لكمش هذاك الكاك النوا كوكو. فوالا فوالا من بعد on va ajuster. فوالا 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 il faut ajuster، ما تخلوش هذاك النوا كوكو يطلع لكم. فوالا فوالا غير بشويه. فوالا فوالا ديروه كاع هكا اجوستيوه ومن بعد دخلوه بون كي يبرد. ما تدخلوش هكا الفريجيدير تاعكم يخسر بيان سور. كي يبرد شويه دخلوه الفريجيدير، خلوه يقعد 1 اور 1 دمي حتى ل 2 اور. بون هاوليك المحلبي تاعنا، هاوليك جمد ابخي قريب 2 اور. فوالا
شوفوا واش ديروا منا لي زيكستريميتي هادوما كاع نحوهم هكا كاع، هذا اللي لاصق فوالا. ومن بعد نجيبوا لا شونتيي تاعنا، هاي ليك لا شونتيي تاعنا، ونبداو نغطو فوالا. ديروا كاع هكا ومن بعد تعاودوا تاجستيوها بلا سباتول فوالا. فوالا دوك نديرها كاع هكا انايا فوالا. انا درنا اون كوش ماشي خشينه ماشي رقيقه تاع لا شونتيي. ومن بعد انا حبيت نقسمها على زوج فوالا، حبيت باش نوري لكم كيما نقولوا دو غو فوالا. نديروها هنايا هكا في النص فوالا. ومن بعد نزيد نكمل ندير لها اون مواتشي، ندير لها بلي فريز. هامليك عندي دي فريز قسمتهم رقاق، لازم يكونوا رقاق باش كي تقسموا لو غولي تاعكم ما يعذبكمش فوالا. هاي ليك جو بريفير هكا نحلهم فوالا. انا قسمت بلوتو لي فريز بلا موندولين، هذيك اللي تحب بالموس عندها كيما يقولوا يكون جارح، قسموهم دي فوالا دي لانيير رقاق فوالا هكا. ولا مواتشي الاخرى نديرها دوك نوريكم، نديرها بالكاوكاو اللي قلت لكم صالي فوالا. نديرها بالكاوكاو نوري لكم ومن بعد انا نكمل فوالا. فوالا انا حبيت نوري لكم دو غو، وانتم تقدروا ديروا بالتمر، تقدروا ديروا بالبنان. بون انا البنان ما حبيتش نديرو باسكو كي يقعد كيما نقولوا شويه يكحل، الا قعد لكم الغدوه من داك سي با بون ا مونجي، سي با بو ا مونجي بلوتو فوالا. حاجه اخرى ميم لي فروي تاع السيرو كيما نقولوا خوخ، اللي تحبوا لي زانانا ديروا واش تحبوا فوالا. فوالا هكذا. نزيد لكم هذاك المشماش باسكو قلت يتماشى معاه، باسكو من بعد هادوما نزوقه لكم الفوق بالكراميل فوالا. فوالا دوك نكمل كاع ونوري لكم كيفاش ندوروهم فوالا. فوالا هاوليك المحلبي تاعنا غولي فوالا. شوفوا شحال شباب، شوفوا درت لكم كيما قلت لكم بدو غو. هذا فيه الكاوكاو ومشماش وزوقته بحبه تمر فوالا. هذايا فيه لي فريز، شوفوا شوفوا الله يبارك. ديروه كيما يقول لك وما تندموش. هذايا نديروا له شويه لاصوص كراميل فوالا اللي درناها. هاي ليك درنا لها الكراميل من الفوق، لاصوص كراميل اللي كنا درناها. هاوليك شوفوا منا الله يبارك. شوفوا شوفوا تري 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 بون اي تري ليجي فوالا. هذا تاكلوه في السهرة، تاكلوه في الصيف. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو تاع لا سانكيام لا سانكيام غوسيت ولا لا سانكيام فاسون
تاع باش درنا المحل بيغو فيزيتي فوالا. وهذا محل بيغولي، وان شاء الله كما قال لك جربوه في هذا رمضان ان شاء الله، وان شاء الله ما تندموش. واللي عجبو الفيديو ان شاء الله يشترك في القناه، يضغط على زر الجرس ان شاء الله باش يلحقوا غير جديد. ما تنساوش تدعموني بجام كومونتير بوركوا با. عندي فيسبوك باج تاع غاتو ديدو سور كوموند، فيسبوك انستغرام كوكويت ديدو فوالا. الى الملتقى ان شاء الله avec d'autres recettes ان شاء الله revisitées à ma façon. سلام.